يصفهم البعض بالثوريين الحالمين، وآخرون يقولون عنهم فوضويين، بينما يذهب غيرهم لاعتبارهم عدميين. يرعبون حكومات الدول العظمى وأصحاب رؤوس الأموال الكبرى، حتى باتوا هدفاً لأجهزة الأمن والمخابرات حول العالم. روبن هود الرقمي والهاكرز الإلكتروني الشريف. منظمة أنونيموس، القراصنة الأخطر في العالم. نحن موجودون، نحن لا نسامح، نحن لا ننسى، وأن تتوقع هجومنا في كل لحظة. هذا هو شعار أشهر وأقوى منظمة هاكرز عرفها التاريخ، والتي ظهرت أول مرة عام 2003 على موقع ويب إنجليزي يدعى تشامفور. تعرف بأنها منظمة دولية أفرادها من القراصنة الناشطين على الإنترنت، أسماءهم ووجوههم وجنسيتهم مجهولة، وهي أسرار يمنع الكشف عنها. قائدهم المعروف هو قناعهم ولا شيء آخر غيره، فجميعهم يخرجون بالصورة نفسها وكأنهم شخص واحد، لكن المعروف أنهم منتشرون حول كل بلاد العالم. يبدأ عمل هذه المنظمة مع ارتكاب مخالفة من قبل حكومة أو شركة أو مؤسسة أو شخص مشهور لتطلق هجماتها الإلكترونية ضد هدفها، وحين تبدأ هذا الهجوم يخرج أحد أفرادها في بث على اليوتيوب أو مواقع التواصل الأخرى مرتديا قناع جاي فوكس ليوجه رسالة إلى ضحيته المستقبلية بعد إجراء تعديلات على إعدادات الصوت. ومن أشهر أعمالهم منذ إطلاق منظمتهم مساعدة الشرطة عام 2007 في القبض على أحد المتهمين في قضية اعتداء على طفل، وإزالة 40 موقعاً إباحياً للأطفال عام 2011، وفضح أسماء 1589 من الأشخاص الذين ينشرون هذه المواقع ويدعمونها. عام 2013 هاجموا صفحات إسرائيلية واستهدفوا مواقع حكومية ورئاسية إسرائيلية دعماً للقضية الفلسطينية، كما ساهموا في دعم الثورات العربية خاصة الثورة التونسية عام 2011. سر نجاح أوباما والسبب في خسارة ترامب. في الانتخابات الأمريكية عام 2012 لعبت منظمة الأنونيموس دورا لا يستهان به، إذ صممت جدار حماية محترفا لمنع الدخول إلى نظام الأصوات وتزويرها، وأطلقت على برنامجها هذا اسم أوز العظيم. وبالفعل كتب أعضاء المنظمة أنهم رصدوا 105 محاولات فاشلة لاختراق نظام عد الأصوات، والتي اتهموا بإجرائها المستشار السياسي الأمريكي كارل روف، الذي كان يسعى بحسب ادعاءاتهم إلى سرقة أصوات مؤيدة للمرشح ميت رومني ضد باراك أوباما. لكن جدار الحماية منع عملية التزوير، ما أدى إلى فوز أوباما وتنصيبه رئيساً لأمريكا. على عكس دعمها لأوباما، لطالما كانت على عداء مع ترامب منذ توليه السلطة، العداء الذي بررته بعنصرية الرئيس الأمريكي وتفريقه بين الشعوب في البلاد. We are anonymous. Message to Donald Trump and our world leaders. وقد أغلقت حساباته على تويتر أكثر من مرة ووجهت له تهديدات مباشرة. وخلال حكمه نشرت المنظمة وثائق وملفات سببت مشكلات كبيرة للرئيس الأمريكي آنذاك، إذ تتضمن معلومات تتعلق باستغلال الأطفال والاعتداء عليهم. ورد عليهم ترامب آنذاك بتغريدة قال فيها إن ذلك خبر كاذب. كما شهد عام 2020 أخذاً ورداً بين ترامب ومنظمة أنونيموس، لذلك يشك مراقبون أن بصمات المنظمة موجودة في الانتخابات الأمريكية ذلك العام، التي انتهت بخسارة غير متوقعة للرئيس الأمريكي السابق. نحن موجودون، فاحذرنا. عام 2014 كشفت منظمة الأنونيموس فضيحة اعتداء أخرى على الأطفال، هذه المرة في الفاتيكان، وتورط فيها 50 كاهنا كاثوليكيا. كما نشرت تفاصيل سرية حول الحادث الذي أدى لوفاة الأميرة ديانا. ومع انتشار قضية جورج فلويد عام 2020 ظهرت المنظمة في فيديو كالعادة
نددت فيه بالحادثة التي اعتدى فيها شرطي على رجل ببشرة سوداء وضغط بركبته على رقبته حتى قضى تحت قدميه. فخرجوا في فيديو يتوعدون رجال الشرطة ويتعهدون بتقديم العدالة لفلويد. This is a message from Anonymous to the Minneapolis Police Department. ليقوموا بعدها بقرصنة مواقع الشرطة الأمريكية على الإنترنت، وأعلنوا إنجازهم هذا على قناتهم في اليوتيوب. وفي 27 من يوليو من عام 2020 نشرت المنظمة على قناتها فيديو طويل تتحدث فيه عما أسمتها مؤامرة كورونا، ووضعت له عنوانا هو "هذه فقط كانت البداية", محذرة من تصديق وجود كورونا، وواصفة الفيروس بأنه بمؤامرة من حكام العالم ذاكرة منهم بيل غيتس تحديداً. أيضاً في يونيو من عام 2021 شنت المنظمة حرباً من التغريدات والتهديدات على الملياردير الأمريكي إيلون ماسك، حيث اتهمته بالتلاعب بأسعار العملات الرقمية وتعمده تدمير ملايين المستثمرين. You may think you are the smartest person in the room, but now you have met your match. وذلك من خلال منشوراته التلميحية على مواقع التواصل. وختمت الجماعة رسالتها لماسك قائلة: We are anonymous. We are legion. Expect us. مؤخرا خرجت أحاديث كثيرة لخبراء متابعين لهذه المنظمة تقول إنها غيرت سياستها كليا. وقد ذكر عالم الكمبيوتر البلجيكي يورم بيرت، وهو أحد المهتمين كثيرا بالحركة ويتابع حركاتها منذ ظهورها الأول عام 2003، ذكر أنه لاحظ تغييرا في سياسة المنظمة في فيديوهاتها الأخيرة، وقد قارن بين الأمس حين تصرفات أنونيموس والقضايا التي تهتم بها، تؤكد أنها عبارة عن مجموعة شباب يبحثون عن الإثارة على الإنترنت ويملكون هدفا إنسانيا واضحا غير مؤدلج بقضية أو سياسة، إلا أن تركيزهم مؤخرا على الاقتصاد العالمي والانتخابات والتحولات السياسية الكبرى في العالم يجعل من الصعوبة بمكان بحسب الخبير تصديق أن أنونيموس ما يزالون حياديين سياسيا. هذه هي الأنونيموس، حركة لا مركزية، أي لا يوجد مقر لها، ولا محدودة، أي أنها تصل إلى أي مكان وأي شخص، وفضفاضة جدا، أي أن أي أحد يستطيع الانضمام إليها ضمن شروطها، ومنظمة ثائرة على كبرى الحكومات والسلطات. فهل تستحق لقب روبن هود الرقمي كما يسمونها؟